السلام عليكم ومرحبا بكم. فيديو جديد. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ غبرت عليكم، سمحوا لي غير مع الوقت، سمحوا لي بزاف. نتمنى ان شاء الله تكونوا في احسن الاحوال. والله الا توحشتكم، قلت والله تنطلع عليكم بهذا الفيديو. درنا واحد الغدا هكا جمعتنا الوالدة، الله يخليها لينا والله يحفظها لينا والله يحفظ لكم تتم والديكم واللي ماتوا الله يرحمهم والله يحفظكم يا ربي كاملين. ايوا هانتوما رانا كلشي وجدتو في هاد اللحظات، هانتوما تبارك الله تا من الزبيب غسلتو ودرتو في البرمة باش ملي ندير الصفة صافي بقات لها غير التفويره الاخرى. ما نقول لكم جات شهوة منها تبارك الله، غزاله جات. ومرحبا بكم في هذا الفيديو، وقبلوا علينا ونتمنى شوية ديال التفاعل، like، partage، ولا يخطيكم. وتبارك الله عليكم ومبروك عواشركم. وش غنقول لكم، اللي نجح مبروك عليه، اللي الاستدراكيه وما جابش الله التيسير الله ييسر ليه في العام الجاي. المهم راه الدنيا هي هذه، الواحد يطيح وينوض حتى يوقف على رجيلاته، هذا ما كان. المهم راه نتوما راه غدانا غدا ديال الناس شعبيين بلا بروتوكول بلا هاد الكلب مالو تا هو جايين بحدايا يا وعدي. المهم انتوما راه تبارك الله واحد الكمية كبيرة ديال اللحم. قلت في الاول قلت غنديرها في جوج كوكوطات. انتوما انا درت البرقوق في الكوكوطه الصغيرة، وهذه الكوكوط الكبيرة راه ديال 10 يطرو. البرقوق راه واحد اكثر من كيلو لارو تبارك الله. المهم عندي جوج نواع ديال اللحم، يعني خروف كبير وعندي كتف ديال خروف صغير. المهم غنشوفوا كيفاش نديروا ليهم، هانتوما معانا. المهم المقادير هي هذه: العبار بالمعلقه ديال الاكل، معلقه من الحاجة ديال سكنجبير، الخرقوم البلدي، نص ديال معلقه كبيرة ديال البزار، ونص بسيبيسه وقاع قلة، جوج دويمات الزعفران، مليحة، شوية القزبر يابس، والربيع هكا مقطع يعني معدنوس وقزبر مخلطين، وشوية ديال الملون، وواحد الحامضه صغيرة محكوكه، شوفوا رانا حكيتها، واحد الراس ديال الثومه، والملحه غير شوية البنات، ما تقووش الملحة لان السمن ها نتوما راه دايرة واحد شوية السمن مالح، الحامض مالح، الغنمي كيفاش الملحة، الضويمات مالحين، نديرو غير شوية د الملحة حتى الاخر البنات، وذوقوا ما تزربوش في الملحة. ايوا هادشي اللي كاين. المهم غنخلط هاد الاقامة بالماء وغنرقد كلشي كيف ما تتشوفوا. هانتوما الطبسي اللي كنخلط فيه ديال يعقل على عام وترقدوا. زوينة التفصيل ديال البروس، كانوا عند الوالدة بزاف كلشي عطاتو، بقات محتفظة غير بهذا كتنقي فيه العداس. راكم عارفين راه حتى دار الناس اللي يكونوا بلديين ديال بصح مخطاها هاد التفصيل، هذا التفصيل العجيب مخطا حتى شي دار. انا عندي انا عطاني واحد كنقي فيه العديسه ونقي فيه الحاجة هكا اللي تبغي تشاف مزيان. واخا عندنا الطباصل ديال البروس وهداك الشيء بيضين، سبحان الله كتبقى حلاوة الطباصل بوحدها. كاينه ولا لا؟ اللي عندها تخلي ليا في التعاليق، رانا عندي انا تبصيل بحال هذا. المهم انا بديت بالكتف ديال الحولي الصغير هكايا. اليوم راه هادي يا خيلوطه ديال بصح، هادي راه تبارك الله فيها الكتف ديال الحولي اختي، الكتف ديال الحولي ديال الوالدة، وفيها شي طروفه هكا من الحولي ديالنا حنا. هانتوما راه تبارك الله مخلط، راه ثلاثة الانواع ديال اللحوم. لا ماشي ديال اللحوم، ديال الاكباش. ايوا هادشي اللي كاين. راه حتى الواحد هكا الا تي يعني اللامه راه هي انواع من انواع الصداقة، الواحد الحباب يتجمعوا ويتلايموا وداك الشيء. واحد اختي تا هي راه اش غنقول لكم صورتني، راه شدت ليا على يديا وعلى كل شيء. ما كاين باس، ما كيتفرجش فينا البشر بزاف، احنا بيناتنا. المهم تبارك الله عليكم ومرحبا بكم. كنبدا بالطروفه الكبارين البنات، كنديروهم لتحت ديما الطرافي الكبارين ديال الحولي هكا، الفخاد، الكتوفه، فهمتوني، ديما هما اللي تلقيوهم القاع ديال الطنجره هكايا. والحاجة اللي ما كتهش طيب بحال الضلوع، بحال هذوك ديال السنسول هكا، ديما ديرهم الفوق باش يطيبوا ويبقاو مجموعين. ايوا هادشي اللي كاين. اللحم ديال الحولي تبارك الله راه كيهز الطياب، وتبارك الله هاد الكوكوط عندنا حنا كبيرة، قلت لكم ديال 10 يطرو، فرانا غنقلب اللعب في الاخر، غنولي ندير غير الكوكوط وحده. اللحم الغنمي راه كيبان كثير، راه كيبدا يتحط فوق العافية ويبدا يطبخ، صافي كيولي يحشم، واخا ديرو ما عرفت شحال كيولي يحشم. ايوا هادشي اللي كاين. صافي بقات خاصة انا شوية البصله وشوية الزيت، غندير ربع كاس الزيت وواحد 3 البصلات. وهنا عندي كيلونس ديال السفه وشوية اللوز حتى هو دابا نصاوبو، الكاوكاو حتى هو غنصاوبو. بديت باول حاجة درتها هي البرمة، درت فيها الماء كتغلى باش نزرب على السفه ان شاء الله. ها نتوما راه قلت لكم درت واحد 3 البصلات، واحد نص كاس ما واصلش ديال الزيت صافي، ودرت تقريبا واحد شوية د الماء، ما كثرتش لان اللحم غيطلق الماء، البصله غتطلق الماء، فما تقووش الماء بزاف، وسدوا عليها صافي ونساوها واحد الساعة ونص هي القليلة عاد باش قلبوا شوفوا فين وصلات. وهنا راه البرقوق درت عليه السكر، درت القرفه، درت شوية الزيت، درت كلشي، غنسد عليه حتى هو ونخليه يطيب باش يتنفخ، عاد يدخلوا الطياب ونحل عليه صافي ونخليه هكايا باش يشرب. ايوا السفه راه دهنتها بالزيت ودرتها فارت، قلت ارا نديرو ديك التجربة ديال السفه نغسلوها في الكسكاس، وما تجربه ما والو بيني وبينكم. ما عرفتوا دابا بغيت نعمر البانيو شحال غنضيع ديال الماء. المهم انا راه وليت كنهز بالغراف وتنخوي، لحقاش راه درت النص ديال البانيو د الماء وما طلعش الماء في الكسكاس صافي. وانا نخوي الكسكاس وغسلتها جوج مرات عادي، فورتها الفوره الثانية والثالثة غسلتها في الماء، ونبينا عليه السلام. لاش غنعقد انا الامور نغسلها في الكسكاس؟ بالعكس غسلتها في الكسكاس كتبقى التحت ديالها ما محلولش، لهذا من الاحسن الصفة اللي كتغسل غسلوها في البانيو من الاحسن، بلا ما ديروا ديك الطريقة اللي دايرة ضجه الصفة ديال الكسكاس بلا ما تحركوها غير في الكسكاس. انا ما عجبتنيش الطريقة بيني وبينكم، وهانتوما الطريقة ديالي كنغسلها جوج مرات كتجي رائعة، وحتى الطريقة ديال تفويره وحده كيدهنوها بالزيت ويخويو على المطايب حتى هي راه كتجي زوينة. المهم انا كتعجبني هذه، كنرتاح في هذه، كنديرها كندهنها بالزيت، كنغسلها جوج مرات بالماء بارد، والمرة الاخرى هكايا الا بانت خاصكم شوية رشوها بالماء وصافي. هذا ما كان. ها الحيمات ديالنا طابو صراحة، جاو غزالين واعرين، طابو زبدة صافي. مبغيتش نبقى نخليها تشرب، لحقاش لا خليت الكوكوط كتشرب فغتعطل واللحم غادي يتحل وغيتختخ، لهذا خويو la sauce في شي مقلة بحال هكايا وخليوها تشرب، راه غتعلك وغتعقاد ديك la sauce. ما نقولش لكم زدت واحد شوية ديال داك la sauce ديال البرقوق، ديروا واحد المغرفه هكايا صغيرة، ما نقولش لكم راه كتجي شهوة منها. نتوما المريقه من بعد ما ديك la sauce عقادت خويتها فوق اللحم، ها نتوما راه صافي كتعزز الزويته بوحدها و la sauce بوحدو، راه كتجي شهوة منها ما نقولش لكم. ايوا دابا يا نحطوا الحطه الاولى، عندي جوج حطات، غنحط الحطه الاولى الرجال يعني نسبقوهم هما الاولين، ايوا نعطوهم يتغداو، ملي يتغداو نبركو حنايا النسا بيناتنا ونضحكوا ونلعبوا، ما نبقاوش مبرزطين. ايوا هادشي اللي كاين. نريحو ناخذوا راحتنا، مبقاوش زعما نتسخر الرجالة خاصهم شي حاجة، نريحو نبركو بركتنا حنايا على خاطرنا ونعقلوا عليها ونضحكوا ونلعبوا. هادشي اللي قصدت. نتمنى الفيديو يعجبكم وتكونوا استفدتوا منه واخا شي حاجة بسيطة، ولا عجبكم فيديو استفدتوا شي حاجة ما تنسوناش من like و partage، وشكرا لكم والهلا يخطيكم والله يحفظكم وينجيكم. الى الفيديو القادم ان شاء الله، الى اللقاء.